السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع النهاردة مهم جدا جدا. قبل ما نبدأ حلقة النهاردة عايزاكي تعملي اشتراك في القناة وتفعلي الجرس. الفرق ما بين التوحد والحرمان البيئي. الحرمان البيئي ممكن بصفاته، ممكن بكل اللي احنا عملناه في الطفل بيخليه يتشابه جدا مع طفل التوحد. ازاي؟ طفل الحرمان البيئي بيكون طفل طبيعي جدا وعنده كل القدرات طبيعية جدا، بس بسبب العوامل البيئية أو الجو العام في البيت هو اللي سبب أو ساعد في ظهور التوحد. يعني تلاقي الأم على طول سايبة طفلها في قدام التلفزيون وقدام الموبايل، وطبعا الكرتون ده شيء أساسي لأنه بيسكت عليه. طبعا في الفترة دي الطفل ولا بيتكلم ولا بيتواصل بصريا معاكي ولا بيتفاعل، فانت كسرتي 3 حاجات مهمين جدا ويكونوا متشابهين اصلا في اطفال التوحد: عدم تواصل بصري، عدم تطور اللغة، عدم تفاعل اجتماعي. كمان ممكن تصيبي طفلك ان هو يبدأ يصاب ببعض اللازمات الحركية. ممكن جدا، ودي على فكرة صفة واضحة جدا في أطفال التوحد، إن يبدأ يمشي مثلا على أطراف أصابعه، يبدأ يرفرف. ده طفل توحد أكيد. حضرتك ده ممكن يكون لعبة أو حركة معينة شافها في الكرتون فعجبته جدا فبدأ يمارسها وبدأ يعملها كأنها لعبة وتلذذ بيها وفرح، وطول الوقت طريقة لعبه هي اللعبة دي، فخلاص بقت لازمة، فكده بقى عنده توحد؟ لا، هو برضه حرمان بيئي. مثلا الاب والام في البيت على طول مقفول عليهم الباب وما بيزوروش قرايبهم، ما عندهمش اصحاب، ما بيخرجوش الاطفال، ففجأة تلاقي الطفل عنده عدم تفاعل اجتماعي. يوم ما بتخرجوا تلاقيه صريخ بدون سبب ومتواصل، ممكن الخروجه كلها تبوظ بسبب عياطه وتضطروا تروحوا البيت عشان العياط اللي ما بيفصلش. طب ليه؟ ايه سببه ده؟ ما احنا مش معودين الطفل اصلا على التفاعل الاجتماعي. انا اصلا مش بتفاعل مع طفلي في البيت، هخليه ازاي يتفاعل في الشارع او مع الناس؟ كمان ممكن توديه حضانه تلاقيه ما بيلعبش مع الاصحاب، على طول انطوائي قاعد لوحده لانه برضه ما تعودش التفاعل. كل السمات دي تخليكي متشابه ما بين التوحد جدا، لان هو خلاص كده انت قربتي جدا جدا. اصل التوحد عباره عن ايه؟ اجتماع اكتر من صفه في الطفل، فخلاص احنا بنقول عليه توحد، فكده كل صفات بتجتمع في طفل. في بس بقى حاجه ممكن تميز شويه اطفال التوحد عن الحرمان البيئي، يعني مثلا ممكن نلاحظ ضحك بدون سبب، ده في أطفال التوحد. بكاء بدون سبب، فجأة تلاقي الطفل عنده بقى لازمات بزيادة، بقى خبط راسه في الأرض، في الحيطة، بيتهز كتير وهو قاعد يفضل يتهز للأمام وللخلف زي ما أنا بعمل كده. بتلاقي بقى لازمات كتير بتكون واضحة وشديدة شوية. وبعدين ممكن تلاقي في سمة برضو مميزة جدا عند أطفال التوحد، إن هو دايما يبص بالجانب عينه، يعني دايما يعمل الحركة دي، يبص بجنب عينه، حتى لو مفيش اصلا حاجه جنب في الاتجاه ده عشان يبص عليها بالطريقه دي. وطبيعي لو في حاجه ما هو هيعمل راسه كده، لكن لا، هو دايما بيحب جدا طفل التوحد انه يبص بجنب عينه، او دي زي ايه، او دي زي ما تكون لازمه حركيه عندهم. كمان في طفل التوحد عشان تقدري تميزي ما بين طفلك اللي عنده حرمان بيئي وما بين طفل التوحد، طفل التوحد بيكون عنده يعني حاجة اسمها النمطية والتكرارية. النمطية ان هو نمطي، ما بيحبش ابدا يغير الحاجة اللي هو ماسكها او الحاجة اللي هو مرتبط بيها، اكلة معينة، لبس معين، لعبة معينة. يعني ممكن طفل تلاقيه دايما مرتبط باكلة المكرونة، تيجي تغيري مكرونة انهيار وممكن ما ياكلش وعياط هستيري ومش هياكل، مش هيحطها في بقه. في ممكن كمان ده هو بيحب التيشيرت معين او جاكيت معين، تعالي غيري له، تبقى كارثه ان انت غيرتي له التيشيرت، وممكن يقعد من غير هدوم ولا انه يلبس اللي انت اخترتيه له. كمان ممكن يرتبط بلعبه طول الوقت ماسكها، ينام بيها، ينزل بيها، يطلع بيها، يدخل التويليت بيها، هو مرتبط بيها. تعالي اديله لعبه احلى واجمل واكبر مش هيلتفت اليها خالص، وهتلاقيه دايما مرتبط باللعبه دي. انا جمعتلك اكبر الصفات او السمات اللي تقدري تميزي بيها ما بين طفل التوحد وما بين طفلك اللي عنده حرمان بيئي. ودوري هنا في القناه ان انا اخليكي تقيمي طفلك وتحددي ايه مشكلته بالظبط، عشان انت اللي هتساعدي في العلاج. الحرمان البيئي بيتعالج، بيتعالج بس بمساعدة الأسرة، الأب والأم والإخوات. لازم الأم تشارك في علاج طفلها، تفصل التلفزيون شوية والكرتون وتسيب الموبايل وتبدأ تتكلم مع طفلها، تتفاعل معاه، تلعب معاه ألعاب. وكل الأنشطة دي هتخلي طفلك فعلا يخرج بره إطار التوحد أو بره إطار الحرمان البيئي.
خلي بالك بعد كده بيدخل المدرسه بتلاقي صعوبات تعلم عند حرمان البيئي. ليه؟ ما هو اصلا الكرتون وكتر عدم التفاعل والحاجات الكتير اللي احنا قلناها دي بتخلي عنده ضعف في التركيز وتشتت انتباه. تعالى بقى ركز في الفصل مثلا مع المدرسه، هتلاقيه معظم الدرس هو مش فاهمه وهو مش مركز اصلا. فجأة أنا ابني عنده تأخر عقلي، إيه ده؟ أعمل اختبار ذكاء. دخلت في قصة تانية بقى وحوارات كبيرة جدا بسبب عدم التقييم المبكر أو عدم تشخيصك لطفلك. وده دوري في القناة، إن أنا أحولك أخصائية طفلك. أرجو إن أنا أكون فدتكم في الفيديو ده وعرفتي تقيمي طفلك كويس جدا وتميزي بينه وما بين التوحد، عشان لو حد قال على ابنك ده عنده توحد قولوا له لا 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 أنا عارفة وبعالج. أنا عايزاكي كمان تعالجي. ويا ريت نعمل اشتراك في القناه ونفعل الجرس ونعمل شير للفيديو ده لكل اصحابنا عشان تفيدوا كل اصحابكم، لان اكيد عندهم المشكله دي في البيت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.